ليش لحيتك كأنها منشار طويلة؟ سيدي كنا بالكويت والله. كنت قبل بالك قبل 6 سنين، 7 سنين، ما ادري ايش كثر. هسه انا اقول لك هاي لحيتك عليش طويلة؟ يعني ماسه ماكو والله. ما ماكو، ها؟ تعرف بالكويت. ولك بلد الرافدين، بلد السواد، بلد الخيرات، بلد النخيل، بلد العطاء، ما في ملاموس. شنو من بلد؟ سيدي، يقصد الحصار الجائر على العراق. اثر على المواس. بلي حتى سيدي. لحق على المواس. نعم سيدي. لا سيدي، انا ساختك. سختك. ساختك، انا اعرفهم ساختك. يبقى اقول لك انت لا تعبر كلاواتك على صدام حسين، هذا بلد عطاء وبلد خير، ما يصير ما في ماس. يا سيدي. ما يصير، ها؟ ساختك يا سيدي. فاذا ماكو ماسه حمايه. نعم سيدي. هذا زينوها الى بالمنشار. نعم سيدي. يا الله، حتى مرة ثانية لا تكذب على صدام حسين. سيدي، بالزو بالزو. نعم سيدي. لا. بالزو. بالزو. بالزو شو؟ زينة بالزو. سيدي. بالزو سيدي، مال الخروف. لا، مال الخروف لا، هذا يزين به شعر طويل، مو مال هذا. اما بالتيزاب اذا ما صارت بالشارع.